hespress.com. هسبريس أول جريدة إلكترونية في المغرب تجدد على مدار الساعة. لم تتوصل بها الجمعية. عدم تبليغ الجمعية بفحوى تقرير الافتحاص مما يترك الباب مفتوحا أمام بعض المغالطات، مثلا كونت 715 متعلق بالانخراط، وذكر أن عقد الكراء الخاص بالاستياف في مربية كان واحد الاستياف في مربية كان دارتو الجمعية، وجاو لوديت وطلبوه من الجمعية والجمعية عندها، ولكن هما قالوا بأنه غير موجود. غادي تشوفوا في الوثائق اللي عندكم، خديتوا لي سي دي غتشوفوا فيهم الوثيقة رقم 2 ديال عقد المربية. يوليوز 2012 مواصلة صرف الدعم المالي للجمعية، حيث حصلت الجمعيه على الشطر الثالث. دابا بالنسبه للمدير راه داك لوديت اللي صيفط راه عطاه التقرير ديالو، بمعنى كاين بالنسبه له هو كاين اختلالات، ولكن واصل اعطاء الدعم المالي للجمعيه في يوليوز 2012، حيث حصلت الجمعيه على الشطر الثالث بقيمه 1.5 مليون ديال الدراهم بعد تبرير الجمعيه لنفقات الشطر الثاني من الدعم. التصديق على الحسابات يعني سيرتيفيكاسيون دي كونت، التاكد بان جل الملاحظات وتوصيات مكتب الخبره الذي انجز عمليه الافتحاص لسنه 2011 قد تم تطبيقها، ومن اهمها تطبيق نظام المحاسبه الخاص بالجمعيات، الحصول على التعريف الجبائي، تتبع ومراقبه جميع الانشطه والخدمات، تسليم وصولات مرقمه ومتسلسله، المراقبه المباغته للصناديق، والترقيم والتأشير على كناش أداء أجور المستخدمين من طرف مفتش الشغل. الوثيقة رقم 5. 19 يناير 2013 جمع عام تسجيل، تم انعقدت الجمعية جمع عام سجل أكبر حضور في تاريخ الجمعية 250 منخرط، صودق خلاله على تعديل القانون الأساسي، إقرار التناوب في القانون الأساسي، جاء إقرار التناوب على الرئاسة بين فئتي الصحفيين وغير الصحفيين، وتمت المصادقة بالإجماع على التقريرين الأدبي والمالي لسنوات 2010 2011 2012 مع انتخاب لجنة للإشراف على انتخاب الهياكل الجديدة للجمعية والإعلان عن برنامج الانتخابات. الوثيقة رقم 6. 15 فبراير 2013 تم انتخاب أعضاء المجلس الإداري 30 عضو من بين 54 مرشحا، وانتخاب رئيسا للجمعية 3 مرشحين من بينهم مرشح مدعم من الإدارة العامة للوكالة. الوثيقة رقم 7. 5 مارس 2013 مذكرة صادرة عن الإدارة العامة للوكالة تعلن عن وقف الدعم المالي للجمعية برسم سنة 2013 بحجة تقرير الافتحاص الذي أجري لتسيير الجمعية بطلب من الإدارة العامة للوكالة على أساس استمرارية تأمين جميع الخدمات والأنشطة عن طريق جمعية بديلة سيعلن عنها قريبا. المفتشية العامة للمالية إلى الجمعية تحت ذريعة أن تقرير مكتب تدقيق الحسابات الذي افتحص حسابات وتسيير الجمعية بطلب من المدير العام للوكالة تحدث عن غياب الشفافية في تسيير الشؤون الإدارية للجمعية وانعدام الحكمة الجيدة في تدبير مواردها المالية. 12 مارس 2013 وقفة احتجاجية بدعوى من نقابة الكونفدرالية الديمقراطية للشغل ودعم ومساندة من النقابة الوطنية للصحافة المغربية. وثيقة رقم 10. تأسيس الإدارة العامة للوكالة لجمعية بديلة أطلق عليها اسم مؤسسة وكالة المغرب العربي للأنباء في نفس اليوم اللي جرت فيه هذه الوقفة الاحتجاجية. مؤسسة وكالة المغرب العربي للأنباء بحضور 21 مسؤولا بالوكالة، وترأس هذه الجمعية البديلة المدير العام للوكالة، مما يجعل منه المانح للدعم والآمر بصرفه في نفس الآن. 19 مارس 2013 وقفة احتجاجية ثانية بدعوى من الكونفدرالية الديمقراطية للشغل ودعم ومساندة من النقابة الوطنية للصحافة المغربية. مراسلة كل من رئيس الحكومة ووزير الاتصال من أجل وضع تظلم
يعني الجمعيه راسلات هاد جوج ديال الجهات، رئيس الحكومه ووزير الاتصال. عاود الجمعيه راسلات وزير الاقتصاد والماليه للتحفظ على المصادقه على تعديل ميزانيه وكاله المغرب العربي للانباء وعدم تحويل الدعم المخصص للاعمال الاجتماعيه لفائده مؤسسه المدير العام للوكاله. وثيقه رقم 11 5 ابريل 2013. رئيسة الجمعية وجهت طلبا إلى المدير العام للوكالة من أجل عقد لقاء. من 25 مارس إلى 6 ماي 2013 افتحاص حسابات وتسيير الجمعية بشكل عام ولسنوات 2010 2011 و2012 بشكل دقيق من قبل المفتشية العامة للمالية. النتائج: أبدى فريق المفتشية العامة للمالية ملاحظات أولية، منها غياب سند مكتوب يعني اتفاق شراكة بين إدارة الوكالة والجمعية، الاهتمام أكثر بالجانب الشكلي لوثائق الإثبات الفواتير والوصولات إلى آخره، أن الجمعية تقدم خدمات تتجاوز المستوى الاجتماعي لتمتد إلى ما هو مهني وأحيانا شخصي. الجمعية من الملاحظات اللي قدمتها المفتشية: الجمعية يجب أن تكون وسيطا من أجل الحصول على تخفيض لفائدة المنخرط، لا أن تتحمل أكبر قدر من دعم الجمعية عوضا عنه. استكمال إنجاز مساطر العمل. أكدوا على أن ليس هناك اختلالات أو تجاوزات مالية. قد أدى وقف الدعم المالي عن الجمعية دون إشعارها بذلك منذ بداية السنة إلى تراكم ديون عليها تجاه ممولين، مطاعم، نوادي رياضية إلى آخره، بلغت أزيد من 72 مليون سنتيم. كما انعكس هذا الوضع سلبا على مصالح المنخرطين، وخاصة فيما يتعلق بالمساعدات التي تقدمها الجمعية للمنخرطين وأزواجهم وأبنائهم، ومؤازرتهم في مختلف المناسبات المفرحة والآلمة، زواج، وفاة إلى آخره، وتأمين تغطية صحية وتقاعد تكميليين، وتوفير مساعدة اجتماعية تواكب المنخرط عند مواجهته لظروف صحية صعبة، وإنجاز بطاقة اجتماعية لمساعدة الفئة الهشة من المتقاعدين. انظر تقرير خاص عن حجم الأضرار. وبتحريض من إدارة الوكالة قام السائقون الأربعة الذين تشغلهم الجمعية بالتمرد عليها وخيانة أمانتها، حيث سلموا صباح يوم 19 أبريل 2013 الحافلة الصغيرة الأربعة التي كانت في عهدتهم إلى إدارة الوكالة التي شغلتهم لديها، دون أن تتساءل إذا كانوا قد استقالوا من الجمعية أم لا. وقد رفعت الجمعية دعوى إلى القضاء بالسائقين الأربعة بتهمة خيانة الأمانة. كما قدمت الجمعية دعوى ثانية بالمدير العام للوكالة بتهمة وقف الدعم المخصص للجمعية والسعي لتحويله إلى جمعية أخرى بديلة يكون فيها هو المانح والآمر بالصرف معا. سياسة، مجتمع، فن، ثقافة والمزيد تجدد على مدار الساعة. اكتشف آخر الأخبار والمستجدات على hespress.com. hespress.com، الأخبار دائما معك.